بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة إن شاء الله هشرح إزاي نرسم UML State Diagram باستخدام ديا سوفت وير. للتذكرة فإن الكومبوننت للستيت دايجرام اللي هم الستيتس والترانسيشن والإيفنت. الإيفنت في الديا دايجرام اسمه تريجر. أعرف المصطلحات ديت إيه هو التريجر والأكشن والجارد، لأن دول محتاجينهم في رسم الستيت دايجرام باستخدام ديا، وديت بتعتبر مصطلحات في الأدفانسد ستيت دايجرام. التريجر زي ما أنا قلت قبل كده هو الإيفنت اللي هو أي ستيمولاس system to transition from one state to another. هذا التريجر. الأكشن اللي هم some discrete amount of work gets done as an object أو system makes a transition، يعني عمل بيتم أثناء حدوث transition. الجارد ده مهم لأن ده condition. Transition doesn't take place unless the guard condition becomes true، يعني الترانسيشن ده لن يحدث إلا إذا اللي هو الكونديشن ده تم. عادة بيتكتب كده النوتيشن اللي هو التريجر أو الإيفنت والجارد والأكشن واللي هو السلاش. خد بالك ان الجارد بين براكتس وبعدين السلاش وبعدين الاكشن دي. هناخد الديا يوزد سيمبلز. هنقل دلوقتي على الديا دايجرام. اشرح الجزء الخاص بالستيت ماشين دايجرام مرة ثانية بتاع ال ATM ماشين. هنا الانيشال ستيت وهنا ترانسيشن. دي ستيت اللي هي ايدل او ويتنج. بننتقل الى الستيت تشيك كارد تشيكنج كارد لما يحصل انسيرت للكارد، اللي هو في عندنا حالتين للكارد. إذا كان نوت فاليد كارد فبيجيكت الكارد ويترمينيت. إذا كان الكارد فاليد فبيبقى معاه أكشن تاني إن إحنا انسيرت البين كارد. خد بالك من السلاش والانسيرت بين كارد ده اللي هو البيرسونال ايدنتيفيكيشن نمبر، فبيحصل فيريفيكيشن ليه، تحقق. في برضه عندنا حالتين بالنسبه للبن. اذا كان البن انفاليد فبيجيكت الكارد ويترمينيت. اذا كان فاليد بن فبيظهر لي التايبس بتاعت الترانزاكشن، بيقول لي اختار الترانزاكشن اللي انت عايزه. فبيحصل عندنا الترانزاكشن اللي انا هعمله هنا اللي هو withdraw ترانزاكشن، withdraw كاش. ديت اسمها فور. طبعا ما نكتبش هنا برضه اللي هو الترانزيشن ده، بنكتب الترانزيشن لان فيه تو ترانزيشن. فهشرح انا اللي هو الترانزيشن ده اللي هو withdraw certain amount AMT معاها اكشن نيم هنا سلاش اكشن نيم اللي انا شرحت في المحاضره اللي هو decrease balance، بس under condition ان الاماونت لازم يكون اقل من البالانس اللي هو بتاعك اللي انت هتسحب. في هذه الحاله الماشين بتسبنس الكاش وانت بتاخد الكاش وبتنتهي عمليه الوزن هنا، يبقى ايجكت كارد وترمينيت. في حاله ثانيه اللي هي بالاحمر ان يبقى الاماونت اكتر من البالانس. ففي كيس بقى اللي هي الاكشن اوف درو يديك انها اوفر درو، سحب تجاوز، وبيديك ايجكت كارد وتنتهي البروسيس على كده. ما هي التولز المستخدمه في هذه البروسيس علشان ان انا ارسم هذا الدرو؟ هم 4 رموز بالظبط. فهتلاقي ديت اللي هي initial والاند كلوز والانيشال، وديت الستيت، وديت اللي هي الفورك او الجون واليونيون، وديت الترانسيشن. فلازم لما تختار اي واحده لازم يكون حواليها اللي هو الجزء ده الازرق ده. فانا هاخد الجزء الاولاني ده هوريك ازاي ارسم دي، اجيب الرمز ده واجيب الرمز هنا. الجزء الابيض ده مش هينفع ارسم فيه، لكن هاجي ارسم هنا في الجزء الاول لان ديت كانت رسمه انا عاملها. فلو علمت بعيد شويه فاداك اللي هو الستيت دي. عايز تعمل معاها ترانسيشن بتيجي معاها اللي هو الترانسيشن ديت، وتيجي اهي وبتيجي هنا على الترانسيشن. في بيظهر لك، انا هشرح لك اللي هي الحاجات اللي موجوده عليها. مثلا هنا ترانسيشن اهو، وبعدين هنا برضو بتيجي مثلا تحط ديت هنا كده، وبعدين لو انت عايز دي كده اهي، ومثلا عايز ترسم اللي هي الستيت الايديال بتيجي دي الستيت، بترسم الستيت هنا. ونلاحظ ان الستيت لازم تكتب فيها الاسم على طول بتاعها، يعني لكن لو انت خرجت مش هتقدر تكتب الاسم الا بطريقه يعني معقده شويه. فمثلا ديت ستيت اسمها ايدل مثلا، ايدل شويه، وبعدين تعلم عليها فاصبحت الستيت. تعلم عليها تاني وممكن تخليها لما تلمس مع اللي هو الترانسيشن ده اهو، تلمس مع هذا الترانسيشن عشان هنا في بيظهر في حاجه عايز ابقى اظهرها لك يعني. طبعا انت هنا انا مش محتاج اللي هي ديت ان انا الترانسيشن اكتب فيها حاجه. المهم يعني ان هنا الستيت واللي هي والترانسيشن.
وديت اللي هي سودو ستيت. لو الستيت ديت عايز تخليها ترمينيت ستيت، هجيب انا واحده ثانيه من هنا واوري لك عليها اهي، واعمل عليها دبل كليك، ونلاحظ هنا لما عملت عليها بيقول لك هل هي فاينل؟ ايوه هتبقى فاينل، ديت هتبقى فاينل. هتقول له ايه اللي هو ابلاي، لا هتيجي هنا وتقول له تقلبها الى يس وتقول له ابلاي، وبعدين تقول له ابلاي واوكي. هتبص ان هي ديت بقت ايه فاينل. فاينل ديت لو انت علمت عليها مثلا او عملت بريس وحركتها في اي مكان وجيت على ترانسيشن زي ده، لازم قلنا ده ترانسيشن، وتعلم على الترانسيشن وتيجي اي اللي يهمنا هنا اللي في النص اللي هي النقطه الاورنج اللي في النص ديت، والطرفين دول، الطرفين دول اللي انا بحرك منهم. فمثلا لو قدرت تتحرك ده كده مثلا اهي لغايه هنا، ودي انك انت برضه تتحرك منها لازم يظهر لك العلامه ديت كده وتيجي هنا كده. هنا اللي انا كنت عايز اظهره هناك تلاحظ ايه، ان انت لما جيت على الترانسيشن ده وشايف ده اتعلم عليه احمر، هتلاقي ايه ان انت لو علمت على الستيت دي كان ما كنتش عاملها وجيت تتحرك هتلاقي يتحرك ايه، لان دول اصبحوا كجزء واحد. هنا ما كانش يتعلم عليها، ما كان فيها مش مشكله ولا حاجه، ما اقدرش ان انا اظبطها معاك يعني. شايف اللي هي ايه تروح بيها زي ما انت عايز. يعني نجيبها تاني هنا اهو، فديت ايه ادي الترانسيشن. في جزء تاني في الترانسيشن اللي انا برضو اقول لك عليه، اللي هو الجزء اللي انا كنت قلت لك عليه اللي هو في النص ده. شايف اللي في النص ده ان انت لو وقفت عليه ممكن تحرك منه. بص ممكن تنزل تحت، فاهمني؟ ممكن تيجي كده، وبعدين عايز تحرك اللي هو يعني ممكن ان انت تعمل زي ما انا كده، تشكل منها زي ما انت عايز. تشكل منها مثلا اللي هو ستريت لاين مثلا اهو زي ده كده. تعالى هنا بقى كده اهي، لو في اي حاجه ثانيه هنا اهو تيجي اهي، ادي بقت فيها ستريت لاين. امال ايه بقى حكايه اللي هم النقطتين دول؟ هوريك ايه الحكايه اللي هم النقطتين الاورنج دول. في عندنا التريجر، حرك لك ديت شويه كده. في اللي هو التريجر اللي هي الايفنت اللي هي في الكيس ديت هتبقى ويز رو، واللي هو الاكشن اللي هي ديكريز البالانس، والجارد اللي هو الكونديشن عشان يتحقق ايه اللي هو الويز رو ده اللي هي الاماونت. بتكتب انت بس هنا في الاماونت. اما اوريك ازاي تكتب اللي هو التريجر اللي هو هتكتب ويزدرو عادي، ويزدرو وتكتب الاماونت بين قوسين، انت اللي بتكتب دول، وبعدين بتكتب الاكشن هنا ما بتعملش سلاش انت ولا حاجه، اللي هو بتقول له ديكريز بالانس. وبعدين الجارد ما بتحطش انت البراكت، لا بتقول له ان شرط ان الاماونت فور اكزامبل ام تي تكون اقل، بتكتب المعادله تكون اقل من او يساوي اللي هي البالانس، وتقول له ابلاي. شايف ان كتب لك هنا، وبعدين هنا اوكي كتب لك هنا على النقط اللي هي النقاط الحمراء اللي كانت ظاهره دي، ممكن تحرك من هنا. يعني لو جينا هنا وتعلم عليها كليك بالماوس، شايف ممكن تحطها في اي مكان. فاصبح الويزدرو اماونت والباك سلاش اللي احنا ما قلناش اللي هو ديكريز البالانس. هنا الكونديشن اهو، او لو انت بعت الكونديشن شويه كده ظهر لك بقى اللي هو البراكت، الجزء اللي في النص ده اللي احنا كنا بنقول لك ايه ممكن ان انت تتحرك منه. لا نعلم بس عشان ايه نشوف كده، علشان ايه لازم نرجع دول تاني كده مكانهم عشان يتحركوا كلهم مع بعض، او نجيبهم هنا شويه كده ونجيب الجزء نعلم عليه نرجعه تاني. طبعا اختفت، لازم نعلم هنا على الترانسيشن ونحرك اللي احنا عايزين فيه. وبعدين نيجي هنا على الخط ده بقى ونعلم عليه ونشوف اللي هو ايه هنا بيتحرك كله، اللي هو لو انت عايز تحركه كله. انا عايز بس اجيب اللي هو ايه انك انت تستطيع انك انت تشكل زي ما انت عايز في الماء. شوف لما تعمل ده كله ده ايه يعني واضح اللي في النص ده بيحرك لك كل الخط، كل الاجناب بتاعه يحرك لك ده وده، والكلام اللي مكتوب هنا ده زي ما انت شايف اللي هو ده كده زي ما انت لازم ان انت يعني دي بتحرك اللي في النص دي مش بتحرك، هي بتحرك لك ايه الجزء ده كله. طب انا هعلم على الجزء ده برضو مره ثانيه زي ما هو متعلم دبل كليك كده يعني. وبعدين هاجي هنا على اللاين كلر واغير شكل اللاين زي اللي انا عامله ده، خليه مثلا ايه بالاخضر، او عشان انا كنت عامل الجزء الاخضر وابلاي واوكي اهو. ادي انا رسمت اللي هو الرسمه ديت بالاستخدامات دي. بقى عندنا يبقى احنا ديت عباره عن تو سيمبلز مع بعض، وديت وان سيمبل لازم تكتب فيها في الاول، وديت الترانسيشن
مش محتاج انت اسهم ولا حاجه، لان ممكن الخط الستريت لاين تجيبه اللي هي بتوين ستيتس زي اللي انا راسم هنا، ممكن تجيبهم. بقى هنا لما نشوف ديت الفورك واليونين او الجوين، ادي الفورك اهي. لو انا قلت لك مثلا ايه ادي بتعمل فورك اهي، طبعا انا قلت ايه لازم دي بقى زرقاء كده الاول، لو هي مش زرقاء مش هتيجي معاها، يبقى نعلم عليها كده وبعدين نجيب الاهي الفورك اهي اللي رسمت هنا. اجي اعمل اي ترانزيشن بقى على مثلا ده ترانزيشن ده، اعمل مثلا هنا ستيت اهي، مش لازم ان انا اعمل ستيت، يعني اكتب الستيت دي كان اسمها ترانزاكشن فور اكزامبل اهي، وبعدين اعلم عليها واحركها اهي، وبعدين اعمل ترانزاكشن زي ما انا قلت لك اهو. اتعلم على لازم دي تبقى اهي ترانزاكشن اهو. بس هنا بيختفي ليه بقى؟ لان انا دخلت داخل الحته اللي هي الرسمه ديت يعني، فبالتالي لازم اخد دول في الجزء المسموح لي ان انا ارسم فيه. اعلم اهوت هنا كده اهو، وهنا ديت برضه اعلم عليها واسحبها اهي، وبعدين ادي اللي هو ده هنا ارسمه هنا كده، وبعدين الجزء ده اللي انا اسحب هنا الجزء ده اللي هو جاي من فوق من هنا كده، واروح جايبه هنا، هو جاي من هنا او جاي من اي مكان اللي هو يناسبني يعني. وبعدين اهو الجزء ده اهو هنا اهو. فانا عايز انا بقى ارسم اللي هو ايه اللي هو التو ارز دول اللي موجودين دول برضه زيها. اجي اعلم على الترانزاكشن اهو، في الترانزاكشن اهو اجي هنا كده واروح حاطط هنا كده اهو، وهنا اشوف انا اوديه فين، يعني زي ما انت عايز بقى توديه فين. لو انت عايز تحركه فوق شويه تحرك، وتجيب another transaction هنا عشان يبقى شكل ايه الفور. طبعا انا قلت لك ايه ان هو ممكن تيجي على اي مكان هنا وتحرك ده كل ده كده، او بعدين لغايه ما تظبط فيه اهو ممكن تيجي هنا كده. انا كل اللي يهمني اللي هو الجزء ده اللي انا هاخد ده هنا يطلع. وبعدين هنا لو انت عايز تجيبها في اي مكان او تغيرها او ترفعها شويه زي ما انت عشان اللي هو ايه. طبعا انا شرحت اللي هو ايه اللي بيتكتب هنا اهوت وكده. اللي انا قلت لك التريجر والاكشن والجارد معناها ايه وابلاي وكده، هو ديت. وازاي تغير اللي هي الالوان، ازاي تغير الالوان. طبعا انت لو هترسم برضو اللي هو التشويس ديت هتحتاج انت اللي هو الرمز ده اللي هو التشويس ديت، برضو نبقى على الرمز ده وتدخل فيه الترانزاكشن اند سو اون. يعني يبقى انت ممكن ان انت تركز على حاجه زي كده او اي ستيت دايجرام ماشي ترسمه. طب ليه اللي انا رسمته ديت؟ رسمت انا الستيت دايجرام بتاع الاي تي ام ده بره كصوره ايمج، وجبتها هنا علشان ايه اصعب معاكم ازاي ان احنا اللي هي السيمبلز المختلفه اللي هنا ممكن ان احنا نرسمها عادي بطريقه عاديه جدا. ارجو ان الفيديو ده يعجبكم يعني، وبقدر الامكان انا حاولت ان انا ايه يعني نساعد ازاي ان انت ترسم برموز بسيطه جدا باستخدام الديا سوفت وير اللي هو اي دايجرام او يو ام ال موديل. شكرا جزيلا.